حلال، ازيك يا ابني؟ وحشني. وسع يا عم، وحشني. وسع يا عم. انت ايه اللي جابك هنا؟ جاي عايز اشوفك. ايه انت عايز تشوفني؟ انا مش قلت لك مش عايز اشوفك تاني؟ ابوك يا ابني، انا ابوك. ليه كده بتعمل في ابوك كده؟ ابويا يا عم انت جاي تعرني هنا على القهوه؟ قلت لك مش عايز اشوفك هنا تاني. ربنا هيعذبك، ربنا هيعذبك، هتخش نار جهنم. يا عم قوم امشي يا عم، يا عم قوم امشي من هنا يا اوعى عم. الشجاره، اوعى الشجاره. شكارة انت قاعد بتلم زباله؟ شكارة انت قاعد بتلم زباله؟ الباب اللي انت بتعمله ده. طب بعد اذنك بقى امشي يلا. في ايه يا حاج؟ في ايه يا حاج؟ في ايه؟ في ايه؟ ده ابويا يا جماعه محدش يتدخل. عايز منه ايه يعني؟ مش عايز منه حاجه، عايزه يمشي من هنا. يمشي؟ ابوك عايز تمشي ليه؟ عايز امشي، انت مش شايف منظره؟ انت اللي تمشي، انت اللي تمشي. مش ابوك تقبل. ايوه يا عم بتكلموا مش كده كده ليه يا عم. يعني؟ بتكلموا كده ليه؟ انتوا بتتكلموا ده كده ليه؟ ليه؟ ده يا ده جدعان. ابوك الواد وانت اللي تمشي. ده ابوك. انتوا مش يلا شايفين يلا. منظره؟ ده ابوك يا عم. يلا هات العصير، مش راضي يجيب العصير. اللي انت عايزه اجي لك يا حاج. يلا يا عم انا مش ماشي من هنا. انت مش يلا يا شايف عم، من منظره هنا. يا ده جدعان. ابوك يا عم، ده ابوك. حد بيكلم ابوك كده؟ طب خلاص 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 اهدوا. طيب حد بيكلم ابوك طب اهدوا، انا هقول له حاجه، انا هقول له حاجه. ابوك ده جزمته على دماغك. ده جزمته على دماغك. طب انا هقول له حاجه، ثواني. أنا تعرف هقول له منه حاجة. ولا ايه؟ وفي شغل بيعره ولا حاجه؟ انت جاي عايز تشرب مش ايه؟ خلاك راجل؟ مالكش ماشي. دعوه بيه، انا هجيب له اللي هو عاوزه. ثواني. طيب انت جاي عايز تشرب ايه؟ ما يشرب يا عم الاشراب بدل ما تقعدوا تشربوا انت. انتوا مش شايفين بيشتغل ايه ازاي؟ يعني؟ الشغل مش عيب، الشغل مش عيب. ده اللي الاصل صحيح. شيل على دماغك ده. هو انت كل ما تشوفني قاعد طب في شوف بقى حتة مصلحتك انت. تقول لي عايز عنب؟ انت عايز اللي انت عايزه اجيبه. يلا يا عم، ده ابوك. شيل جزمته على دماغك من فوق، ده اللي مكبره. انت مش هتقعد، انت مش هتقعد. يلا شوف مصلحتك. انا قاعد يا عم خلاص انت بتزقني كده ليه؟ يعني انت عاجبك اللي الناس عشان بتعمله ما فيها يشيل ده؟ عليك. يا عم تعالى امشي يا عم، انت رايح فين يا عم؟ عم ما تشدوش كده يا عم. في ايه يا عم؟ تعمل ساعتها في ايه؟ في ايه يا حبيبي؟ يا عم انا قاعد بفلوس على الكافتيريا، ما تتكلمش لا معايا. لا سيبك من الفلوس، يلا توكل على الله. مش عاوزين منك فلوس، مش عاوزين منك فلوس. انا مش فاهم، انا الزباله دي بتكسبك يا ايه؟ عم يلا يا عم بقى انت عايز ايه دلوقتي؟ يا عم خلاص انا هقعد معاه. دلوقتي منه انا يا خلاص عم. انا هقعد معاه. لا ما تقعدش معاه، ما تقعدش معاه. هو مستعر منك، مش عايزك معاه يا عم. هنعمل اللي هو عايزه. هو اللي يستعر مني انا؟ هو مستعر منك. يلا انت بقى اتكل على الله. قوم يلا بقى عشان نروح. قوم يلا، قوم يلا عشان نروح بقى. يا عم قلت لك بقى تشجع عليه بالطريقه دي. في ايه يا ابني؟ انت في ايه؟ انت مش عاجبك ولا ايه؟ مش مؤدب صحيح. انت في ايه؟ طب خلاص خلاص اهدوا يا على جدعان، فين؟ اهدوا يا جدعان، اهدوا عشان احنا بنصور برنامج اصلا وكل برنامج دي يا عم، تجربة معاك. يا عم في ايه يا عم؟ يا جدعان اهدوا معلش. طيب ثواني استنى. طب استنى بس، استنى ثواني، استنى. احنا بنصور بس برنامج تجربه اجتماعيه وكل ده موقف تمثيل مش حقيقي. وده مش ابويا اصلا، ده ممثل معانا. يعني انت بتزاولنا يا عم. ده جاي تسالني يا عم في ايه يا عم؟ في حد بيصور في العربيه هناك اهوت، وفي مايكات راكبه اهيت، واحنا اسفين والله العظيم. ماشي يا باشا. استاذ علاء يا جماعه صاحب الكافيتيريا، احنا اسفين جدا على الموقف ده. موافق ازاي الحلقه؟ موافق يا عم، والراجل ده صعب عليا. باي، كل سنه وانت طيب. ايه